والسلام عليكم خوتي المشاهدين، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما خصكم حتى خير. ونهار جديد وفيديو جديد، وكنتمنى اللي مني شي حاجة اللي يلحقها لي، اللي كيتسنى شي حاجة الله ما ربي يسهل لي فيها، واللي مريض الله يشافيه، واللي مسافر الله يديه على خير، واللي باغي يمشي لشي بلاصة الله ما ربي يسخر له فيها. واليوم خرجنا دينا الوليدات للحديقه يلعبوا وفوجوا الحرارة والجو سخون عندنا في سيدي قاسم. ما نعاودش ليكم على الجو كي داير، المغرب كامل فيه الصهد، ولكن حنا زايد عندنا الشغل. ايوا الحمد لله، الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. اللي جات من عند الله مرحبا بها. وقت الحرارة، وقت الحال سخون، وقت سخون، ووقت البرد برد، وهذه هي الدنيا. الحمد لله، الله يرزق على الصحة والسلامة والهنا يا ربي لكل مسلم. وكنشكر الناس اللي متبعيني، اللي كيصيفطوا لي يديروا لي كومونتيرات، كنشكرهم بزاف وراه خيرهم عليا كثير، ما نبقى نقيم نشكرهم في حقهم قليل، ما نعاودش لكم عليهم. الله يعمر ربي يجازيهم بخير ويسهل عليهم ويخلي لهم ربي والديهم ووليداتهم. وهذه هي الدنيا. وخرجناهم تبارك الله، الدنيا عامرة والوليدات كيلعبوا والحال سخون، وكاينه مالين هادو اللعاب ديال الدراري، وديناهم فوجوا شوية كيلعبوا كيقنطوا في الدار. الحال الحرارة، الحال سخون يا ربي. ايوا واش هذه هي الدنيا. الوليدات كلهم تيبغيو يخرجوا يفوجوا، باقا ما مشاو لا البحر لا والو. ايوا كيلعبوا، عجبهم الحال، عجبهم الجو، تلاقاو مع الدراري كيلعبوا معاهم. دينا لهم الكرارس وخليناهم لعبوا تبارك الله، وصلت على النبي. وحفايدي الله يخليهم ليا، الله يعمر ربي يسهل ليا فيهم ويطول ليا ربي العمر تا نشوفهم كي بغيتهم يا ربي، يشوفوهم والديهم ويفرحوا بيهم، يفرحوا بيهم ان شاء الله يا ربي. ايوا الدراري كيلعبوا تبارك الله. وكنشكركم، كنشكركم الشكر اللي واخا نقيل النهار كامل وانا كنشكر فيكم وقليل بحقكم المشاهدين، والله الا واخا نقيل نشكر فيكم وقليل بحقكم. الله يجازيكم بخير، الله يسهل عليكم ويعمل ربي يسخر لكم في وليداتكم تنتوما، ويسخر لكم في اللي كتمناو ان شاء الله يا ربي. اللي عنده شي الله يعمل ربي يفرحوا به ويخليه ليه، واللي عنده والديه الله يخليهم ليه، واللي عنده وليداتو الله يعمل ربي يشوفهم كي بغاهم، واللي عنده بنياتو تيشوفهم عرايسات ان شاء الله يا ربي بازين في العماريه. ايوا وهذه هي الدنيا، هذا هو حال الدنيا. بنادم ما مقادتش، كله الظروف ديالو، كله كي كيبغى يكون. الله يعمل ربي يسهل على كل مسلم يا ربي. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا، خليكم من الاول حتى الاخر راه فيه ما يتشاف. خرجنا ما جيناش بكري، جينا طول شي وقت عاد جينا معطلين، خلينا العشاء مصايب مقادد وجينا عاد سميتو عاد تعشينا. الوليدات تيلقاو حريتهم، تيلقاو راحتهم، تيلقاو فين يلعبوا. كاين عندنا هاد الحديقة، وعندنا حديقة خارجه على سيدي قاسم حتى هي تبارك الله وصلت عندي، رانا فايته مصوراها لكم. فيها حتى هي، فيها تبارك الله اللعاب، فيها هذوك اللي فين كيحيطشوا، فيها هادي عندنا وسط المدينة، والاخرى خارجه على المدينة خاصك الطوموبيل كتمشي ليها. ايوا ضروري الوليدات ديري لهم خاطرهم، مع دابا ما كيقراوش العطلة خاصهم ديري لهم الخاطر. والحال سخون، الحال سخون، الحرارة الله يعمر ربي يبرد علينا ويبرد على كل مسلم يا ربي. وهو من كيكون الصب بزاف، كتكون الشتا بزاف، كيكون الحال سخون بزاف، كيكون الحال تكون الشتا كيكون الحرارة. والحمد لله، اللهم لك الحمد يا ربي الحبيب، الحمد لله. ماشي بنادم غيبغي على الحاجة الزينة، نبغيو الزين والخايب، نبغيو كل شيء نبغيوه. اللهم لك الحمد اللي كتجي من عند الله كلها مرحبا بها. وكنشكركم المشاهدين، كنشكركم وقليل في حقكم، والله الا كنشكركم وقليل في حقكم. وتبعوا طلعوا هذه القناة، فعلوها، اللي ما مشاركش يدير اشتراك، واللي مشترك يدير البصيمه ديالو. الله يجازيه بخير، عاونوني عليها، الله يعمر ربي يسهل عليكم ويجازيكم بخير. ايوا هما باقيين تيلعبوا شحال وحنا كنلعبوا وهما كيلعبوا. ايوا خليكم من الاول حتى الاخر، ها فيديو فيه ما يدار. شنو؟ ايش؟ انا عندي شنو؟ يلا سير سير تلعب، سير تلعب، سير تلعب. قلنا لك ما بغيتش تدخل. صالح عجبك. وهنا جينا من الحديقة، جبنا الوليدات، كنا معطرين الكفتة شرمناها وعجا وزادو كيركبوا فيها وصايبوها. خلينا المجمر زاند حاطين عليه الغلاي. ايوا مشينا، ايوا صايبوها وانتو كله خير في دارو، كله رزقو، كله خير في دارو، كله وقودو، كله تاويلو، كله كي صايب. وهي ربي على صاحبك. ايوا شرملوها مصايبينها شواوها وتعشاو وناضو نعسو. الوليدات اللي بغاو ينعسو ليهم مع الصاد ما بغاوش حتى ينعسو، حتى شي وحده ولا جوج عاد نعسو ليهم مع الحرارة. ايوا كنتمناكم تكونوا تقبلوا على الفيديو ديالنا، راه بسيط. كنتمناكم تكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وفعلوا لي القناة وطلعوها ليا لقدام، زيدوا بيها طلعوها لقدام، الله يجازيكم بخير. وديروا البصيمه ديالكم وديروا الاشتراك ديالكم، راه ما نعاودش لكم، راه محتاجاها والله القسم لا محتاجاها. الله يجازيكم بخير. ايوا هذه هي الدنيا، كله خير في دارو، كله رزقو، كله تاويلو، كله قودو. ها هما يشواو. كيشويو ويحطو، يشويو ويحطو حتى كيساليو، ما كيجمعوها كاملة في سميتو، يجمعوها كلها في الطاجين عاد يحطوها. وما تنساوناش من partage، الكومونتيرات، اللايكات، اشتراك. وهذا هو الفيديو ديالنا، الله يجازيكم بخير. فعلوا لي القناة وطلعوها لي لقدام، الله يسهل عليكم ويفرحكم يا ربي. عاش اشتركوا، ديروا اشتراك، ديروا اشتراك باش تطلع لنا القناة وتفعلنا. تبارك الله راه كله خير في دارو. وسمحوا لينا الا شهينا شي حد يسمح لنا. واحد الحرارة حاطه النوع برا في البيت، الحال سخون. حرارة الحال سخون، الصهد الصهد الصهد، الحال سخون، الحال. ايوا واش غيدير بنادم؟ اللي جات من عند الله مرحبا بيها، اللي جات من عند الله كلها زينة. كيبغيوش، حنا ما كنبغيوش فيها الشحمه، ما فيهاش الدخان بزاف. ايوا ها هو الرزق ديال منى تبارك الله، والخيرات ديال سيدي ربي. وهذا هو الفيديو ديالنا، قبلوا علينا وديروا اشتراك وفعلوا لنا القناة، الله يجازيكم بخير. وخليتكم مع الفيديو حتى الفيديو اخر ان شاء الله يا ربي. الله يرحم الوالدين، الله يسهل عليكم ويخلي لكم ربي وليداتكم يا ربي. هو هذا الفيديو ديالنا. وتا الفيديو اخر ان شاء الله. يلا بسلام عليكم، وسمحوا لينا كومونتيرات الكومونتيرات. يلا بسلامه حتى الفيديو اخر.